i'm staring out into the night trying to hide the pain mm -hmm. i'm going to the place where love i'm feeling good don't ever cause the thing and the pain feels a different kind of pain mm -hmm. so i'm going home to the place where I belong Where your love has always been enough for me mm -hmm. I'm not running from You know I think you got me all wrong I don't regret this life it chose for me So I'm going home <sighs> لما تفكر تتقرب من حدا وتلاقي حدا لحاله عم يتقرب منك ويقرب لإلك كمان نفس الوقت أحلى شيء بالعالم لما يكون هذا الشخص اللي عم بحكي عنه يحسك إنك زعلان على وحده يطلع فيك لحاله يقرب منك يطبطب لك على كتفك يقول لك ارتاح ما في شيء بالساهل وأحلى شيء بالعالم لما تحس إنه الدنيا كلها خلصت وسودت بعيونك يجي يقول لك لساتنا نحن باول الطريق وبنفس الوقت احلى شيء بالعالم لما تحس حالك انك كبرت وصار عمرك كبير وما عاد تلحق شيء بيجي لعندك بيهمس باذنك بيقول لك ايج از از جاست ا نمبر اوكي احلى شيء بالعالم هدول الشغلات كلها تصير وتوقف هيك فجأة وتغني له وتقول له لو في طير و وتحبيني من قلب كبير بقدم لك كل سنيني لو في طير وأصلك وتحبيني من قلب كبير بقدم لك كل سنيني عجبتيني كتير ومهضوم كتير انت مش بس عجبتيني انت قتلتيني وما يفهم عليك بعد ما تغني له هاي الغنية وتحكي له كل هالحكي ما يفهم عليك أنا شو فيني أعمل في شي غلط براسه أنا عم بحكي له هو ما يفهم علي أكتر من الحكي أكثر ما قال له غني له هذا الشي وقف قدام عيونه وعمل له كل هالشي ما يفهم علي بالأخير بكتشف بالأخير أنه في شي لسه براسه معلق من قبل وهذا الشي بعمره ما رح يطلع وأنا أكتر من هيك ما عاد فيني أعمل فلو فيكم تساعدوني وإذا شفتوه خبروه قولوا له أنه محمد حكى هيك يعطيكم العافية